الاخوان، اسعد الله يومكم بكل خير. فيديو جديد ومعلومة جديدة. وكيف ما كتشوفوا فحنا غادي نقدموا اليوم واحد المعلومة، ومعلومة اللي هي خطيرة ومعلومة اللي كتهمكم وخاصكم تكونوا تنتبهوا منها بزاف، وبالاخص الناس اللي كيسافروا او اللي كيخرجوا للعمل ديالهم النهار كامل وما كيخلوا حتى واحد في الدار. فلهذا المعلومة الاخوان كيف ما كتشوفوا فاحنا قدام مقبس الكهرباء او كما كنسميوه prise. وهاد ال prise الاخوان كما كتشوفوا ها نتوما، فهذا testeur، ها هو testeur غادي نتيستي به قدامكم. يعني ها نتوما كما كتشوفوا هنا ما كاينش الكهرباء، يعني باش تشوفوا ان هاد ال prise ما فيش الكهرباء لحد الان. هنا مفهوم. اذا الاخوان كنعرفوا كلنا من خلال ان هاد ال prise اذا ما كانش فيه الكهرباء فاذا هناك كاين شي خلل، اما في الخيوطه اما في الطابلو او في كما كنسميو في القواطع الكهربائيه او ال disjoncteur. فخليكم معنا. ها انتم كيف ما كتشوفوا فال prise فهو راكب بشكل مزيان، الخيوطه راكبين، يعني ما كاينش شي مشكل ديال الخيوطه كما كتشوفوا. وغادي نمشيو دابا للطابلو باش نوريكم الخلل فين كاين. بقاو معنا. دابا جينا لل tableau. ال tableau كيف ما كتشوفوا الاخوان فها هما القواطع، والقواطع كلهم خدامين، ها هما قدامكم كلهم خدامين. الدور ديال هاد القواطع شنو هو؟ ملي كيكون شي تماس كهربائي او كيكون شي مشكل في الدارة الكهربائية فالدور ديالو انه كيطيح، يعني بهاد الطريقة. دابا هاد القواطع كما شفتوا انا طيحتهم بيدي، انا غادي نعاود نطلع. اذا هنا فين كاين الخلل؟ الخلل بان هاد ال fusible رغم انه فيه مشكل كيف ما كتشوفوا، غنقرب لكم، ما طاحش. واذا ملي ما كيطيحش فهو كيأدي للسخونيه ديالو، وقبل ما كيسخن كيسخنوا حتى الخيوط، ويمكن يسبب في العافيه او الاحتراق. ولهذا الانسان خصو ملي يكون يشري في هاد الدار الكهربائيه وهاد القواطع خاصو يختار الماركه المزيانه. وهذا الفيديو هذا درتو لكم باش تكونوا على انتباه بان راه اي لحظه هاد القواطع اللي نتوما معتمدين عليها انها غطيح automatiquement، راه تقدر يوقع فيها ال circuit لداخل وما تطيحش. وها هو الدليل قدامكم، ها نتوما كيف ما كتشوفوا هنا كنتيستي، ها هو ها الضو هنا ها هو كاين، ولكن في ال prise كيف ما شفتوا راه ما كاينش. ها نتوما كتشوفوا هنا الضو ها هو كاين، ولكن في ال prise لهيه راه ما كاينش. اذا بقاو معنا، غادي نبدلو هذا القاطع بقاطع جديد وغادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله كيفاش كاينه. تحيه للاخوان الكهربائيين. كيف ما تشوفوا اذا كيف ما كتشوفوا الاخوان ها هو الضوء ديالنا دايز. اذا نخليكم معنا، انا غادي نوريكم الضوء في ال prise اللي كنا جربنا في الاول وما كانش فيه الضوء، واش غادي يكون فيه دابا الضوء ولا لا. وكيف ما كتشوفوا الاخوان حنا دابا جينا لهنا لهاد ال prise اللي ما كانش فيه الضوء، وها نتوما كتشوفوا بعينيكم. يعني المشكل ما كانش في ال prise، فالمشكل كان في القاطع الكهربائي. الا وصلتوا معنا حتى لهاد النهايه ديال هاد الفيديو ما تنساوش تخلوا اشتراك و like ودعمونا بالتعليقات ديالكم، فالاراء ديالكم كتهمنا. كيف ما شفتوا فها النتيجه الاخوان ديالي كيف ما شفتوا. اذا كنتمنى انكم تكونوا على بال، وهذا فيديو نقدر نقول لكم تحذيري 100%، لان بحال هاد المشاكل كيتولد عليها الله يستر خطر. وها نتوما كيف ما كتشوفوا، ها نتوما كتشوفوا النتيجه كيفاش بدات، يعني راه كما كتشوفوا فهنا كاين الاحتراق كاين هذا. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة نسيم حر لايف. الى فيديو اخر ان شاء الله، استودعكم الله.